السلام عليكم، كي داير البنات؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نصايب واحد الحلوة خارج الثلاجة. كاين هنا عندنا كاوكاو مقلي، عندنا هنا 2 كيلو ديال الكاوكاو، ولا على حساب كل واحد، على حساب. انا كنت عندي واحد ال commande بغيت ندير معكم هذه الحلوة ان شاء الله. بسم الله. غادي نديرو ال hachoir. هو البنات راه طحن، راه ما كنطحنوش بزاف، كنخلي فيه مازال، كنخليه هكا، وخليته انا بالقشور ديالو. غادي نديرو هنا نفس هذا، نخدمو بهذا هاد بيمو، هذا باش غنخدمو هاد بيمو. انا خدمت هذا، واحد داكشي اللي بغا يخدم به، راه كيجي فيه زوين. ها هو البنات، ها هو راه كيرجع هكا. وغادي نديرو في هذا باش غنخدمو الكوكو، غنخويوه هنايا وغادي نكبو عليه هذا، غادي نديرو عليه، غادي نديرو الزبيب ديالنا. هو راه كيجي الزبيب راه مسحناه مزيان، وغادي نديرو شوية ديال السكر glacé، هكا جوج عواشق ديال السكر glacé انا درتهم بيدي. وغادي نديرو هاد ال sachet ديال الزهر، كتجي فيه زوينة، كتعطيني نكهة زوينة. وغادي نديرو العسل ديال الدار، ها هو صايبتو انا ديال الدار. انتي قولي لهم راه قولوا فيديو الشاي غنشرب. ها هو العسل ديال الدار، غادي نكمل معكم ان شاء الله. ديروا داكشي باش غتجمع لينا، الا خاصنا العسل نزيدو ان شاء الله. ها حنايا رجعنا، ها هي راه هذا الكاوكاو ديالنا وسميتو، ها هو شتيه. غنديرو فيه كويرات وغنديرو في القويعطات ان شاء الله. عطانا هذا الشكل. حنايا بنديرو في هذا، هما نحطوهم في هذه الطريقة ان شاء الله. هيا بنديرو عليها الشوكولاط الكحل، كتعطينا هاد، كنخليها حتى تتجمد. ها هي الحلوة ديالنا، ها هي نحل معكم وحده. شتيها كي كتجي، ها هي. شتي كتجي زوينة في الداخل. لا تنساو ليا ال like والاشتراكات، like وال partage. لا تنساو ليا ال like والاشتراكات وال partage والجرس ونشر الفيديو واشتراك.